انت تعرف انجليزي؟ اتحداك تعرف ذين الكلمات شلون ينلفظن. يلا، شو عندك؟ شو بالله؟ نبلش وياك باول كلمه، هاي شنو؟ easy هاي. غلط لك غلط، هاي تنلفظ red. easy شلون؟ شلون جبتها easy؟ اريد افتهم. إيه غير تعطيني فكه، اعطيني مجال خل اقراها اشوف هالكلمه، ما اعطيتني مجال. هاي عرفت اللفظ red. زين، ماكو مشكله، ماكو مشكله. هاي شلون راح تلفظها؟ هاي تلفظ read. غلط غلط غلط، صار عندك غلطتين هسه يمي. ما شنو غلطتين؟ يعني ذيك حسبتها علي. هسه مو مهم، مو مشكله. هاي read اللي هي الماضي مال read، تمام؟ وهاي؟ هاي bow، اعرفها من Clash of Clans، يعني قوس. okay، وهاي اختها شلون تلفظها؟ عود تلوتي توقعني بيها، نفس الكلمة بس هاي تختلف، هذه bow يعني يركع. للاسف صحيح، للاسف. نروح على الكلمة اللي وراها، هاي شلون تلفظها؟ لسوء حظك اعرفها، هاي virtual. وهاي شلون تلفظها؟ هاي factual. غلط يا جاهل غلط، انا ادري بيك ما تعرف تحكي انجليزي. هاي viral، viral كلمة انجليزيه، انت ما واصلتك يمكن.